السلام عليكم. التواء الكاحل من المشاكل الكتير جدا اللي ممكن تشوفها في حياتك. ماشي في امان الله مش مدي اخوانا لاي حاجه وفجاه رجليك تتلوي تحتك. التواء الكاحل مشكله بنشوفها في عالم الرياضيين وبنشوفها حتى في حياتنا العاديه واحنا ماشيين. هكلمك ان شاء الله النهارده عن اعمل ايه لما يحصل لي لوي في رجلي او يحصل لي التواء في الكاحل، وافضل 5 تمارين تقدر تعملهم باذن الله في البيت بطريقه سهله جدا علشان يقللوا لك من الالم بشكل كبير، بالاضافه انك تساعد او انك تعيد الفانكشن بتاعتك والوظيفه بتاعت رجليك. بالاضافه ان احنا هنروح برضو لبعض الاسباب والاعراض اللي انت ممكن تشوفها نتيجه الالتواء اللي حصل في رجليك، زائد ايه المضاعفات وايه الخطر اللي ممكن يحصل لو ما عالجتش رجليك. تابع الفيديو للاخر علشان تعرف اجابات كل الاسئله دي. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. احنا اتفقنا انت ماشي في امان الله وفجاه حصل لك لوي في رجليك، او انت في الملعب حصل لك لوي في رجليك بالشكل اللي انت شايفه ده. رجليك اتلوت وحصل استطاله للاوتار اللي موجوده في رجليك من بره، وبالتبعيه حصل لي الم في المنطقه دي. طيب بعمل ايه؟ اول حاجه بعمل الرايس تكنيك، اتكلمنا عنه كتير على مدار الحلقات بتاعتنا. الرايس RICE. الار ريست انك بتريح رجليك، الايس عباره عن انك بتحط تلج على رجليك. طبعا مش بتحطه 20 دقيقه متواصل، انت بتحطه 4 دقائق وتريح دقيقه كمساج، 4 دقائق وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه، فانت 20 دقيقه ايس او تلج. كومبريشن انك بتلبس رباط ضغط على رجليك علشان يقلل لي من الورم الموجود. بالاضافه الاليفيشن انك بترفع رجليك على حاجه عاليه سواء وانت قاعد او وانت نايم لتقليل التورم الموجود في الرجل. طيب جميل، ممكن تلجأ بقى للدكتور فبيديك مسكنات ألم لتقليل الألم، حاجة حمادة هلال خالص. وبعدين بتبدأ تعمل تمارين معينة وهقول لك امتى تلجأ للجراحة. عندي 5 تمارين، تمرينين استطالة و3 تمارين تقوية. هنبدأ بتمرينين الاستطالة. بالنسبه للتمرين الاول وهو استطاله لعضله السمانه او القاف ماسل ستريتش، كنا عملناه كتير جدا. انك بتجيب بلوك، مخده، كوره حتى بتحطها تحت رجليك بالشكل اللي انت شايفه ده، وبتبدا بحزام تشد مشط رجلك عليك. ولازم تاخد بالك هنا انك مش بتعمل الحركه اكتف، مش بتشد مشط رجلك عليك بارادتك انت وبعدين تشد، لا انت بتسيب نفسك خالص وبتبدا تشد. وزي ما قلنا معظم تمارين الاسترتش عباره عن انك بتثبت 30 ثانيه وتريح 30 ثانيه وتريح 30 ثانيه وتريح 3 مرات، او ممكن تكملها ل5 مرات. بتعمل الموضوع ده مرتين 3 على مدار اليوم. بالنسبه للتمرين الثاني هو عباره عن انك بتعمل استطاله للفاشيه بتاعت رجليك من تحت. شايف المنطقه اللي انت شايفها دي؟ عاده بعد الالتواء او بعد السبرين اللي ممكن يحصل في الانكل بتكون الحته دي طايت ومشدوده شويه، فانت بتعمل استطاله ليها بالشكل ده عن طريق انك بتشد صابع رجليك لفوق قوي، وفي نفس الوقت ايديك مثبته من تحت او من كعب الرجل، وبتشد او بتزق الاثنين في اتجاه واحد علشان تعمل استطاله للمنطقه دي. بتثبت في الموضوع ده 30 ثانيه وبتريح. بتعمل الموضوع ده من 3 ل5 مرات على مدار اليوم. دول تمرينين الاستطاله اللي انت تقدر تعملهم في البيت، ومعاك الكونسبت طبعا 30 ثانيه وتريح ومن 3 ل5 مرات. طيب تمام. بالنسبه بقى لتمارين التقويه، بالنسبه للتمرين الاول هو عباره انك بتحط رجليك على حاجه عاليه، على كوره، على ايا كان، وبتبدا تزق رجليك لقدام ولورا على قد ما تقدر، ودي اسمها انكل بامب. بنزق لقدام جامد ونرجع على قد ما نقدر للاخر. طيب تمام. بتعمل الموضوع ده قد ايه؟ 15 مره. بامب واحد، المجموعه رايح جاي مره. بتعمل الموضوع ده 15 مره من 3 ل5 مرات في اليوم. التمرين الثاني هو عباره عن انك برضو بتحط رجليك على نفس الحاجه العاليه اللي انت حاطط رجليك عليها، وبتبدا تعمل رجليك لجوه ولبره، انفيرجن وايفيرجن، ان رجليك تلف لجوه ولبره. بتعمل الموضوع ده قد ايه؟ 15 مره من 3 ل5 مرات. ولازم تاخد بالك هنا من نقطه مهمه جدا جدا، انت رجليك كلها مش بتلف، انت رجليك ثابته. رجليك مش كلها بتتحرك بالشكل ده، ده غلط. انت رجليك ثابته عادي، والانكل او الكاحل هو اللي بيلف لجوه وبيلف لبره. بتعمل الموضوع ده قد ايه؟ زي ما احنا قلنا 15 مره من 3 ل5 مرات. بالنسبه للتمرين الثالث وبرضه رجليك على نفس الحاجه العاليه اللي انت حاطط رجليك عليها، سواء كوره بقى، بلوك، ايا كان، وبتبدا تعمل سيركولار موشن، حركه دائريه في اتجاه عقارب الساعه وعكس اتجاه عقارب الساعه. بتعمل اتجاه عقارب الساعه 15 لفه، وبعدين عكس اتجاه عقارب الساعه 15 لفه. وهديك نفس التحذير اللي قلته المره اللي فاتت، رجليك كلها مش بتلف، انت رجليك ثابته والكاحل او الانكل هو اللي بيلف بس.
طيب جميل، دي التمارين. امتى بقى بلجأ للجراحه؟ لازم تاخد بالك انك بتلجأ للجراحه في حاله لو الفيل تو كونسرفتيف تريتمنت، انك عملت علاج تحفظي، عملت علاج طبيعي، عملت جلسات، ورغم كده ما زال الالم موجود، او عملت كل الكلام ده ومش الالم بس اللي موجود، في انستابيليتي في الانكل، انت رجليك بتخونك وانت ماشي، لما بتمشي مسافات او فتره بيبدأ الموضوع يزيد، ففي حالات نادره جدا بنلجأ للجراحه. طيب ايه الاعراض اللي انا ممكن اشوفها؟ لازم تاخد بالك ان الاعراض بتختلف من شخص للتاني، ولكنها بتظهر بنظام الم في الرجليك او في الكاحل، لما بتضغط على منطقه معينه بيبدا الالم يزيد معاك، بالاضافه لتورم في رجليك وانستابيليتي في الانكل، انت رجليك بتخونك وانت واقف وانت ماشي مش عارف تحمل عليها. لو الموضوع زاد قوي ساعتها بتلجأ للدكتور طبعا. طيب جميل، ايه بقى الاسباب اللي ممكن تسبب لي الموضوع ده؟ وهي عباره على ان يحصل لي تويست او لفه في الكاحل او في الانكل نفسه، او انت بتلعب ماشي على ارض مش متساويه، وخد بالك النقطه دي مهمه، في بعض الاراضي بتبقى عاليه شويه عن بعضها، فبالتالي وانت ماشي رجليك ممكن تتلوي تحتك، فدي حاجه مش كويسه. او لو بتلبس شوز مش نظيف مثلا، حاجه مش رياضيه وانت بتلعب، فوارد جدا يحصل لي المشكله دي. او لو ما عملتش التمارين اللي انا قلت لك عليها في اول الحلقه قبل اللعب، فانت ما سخنتش كويس، فانت عضلات رجلك مش كويسه، وبالتبعيه الاربطه مش هتكون احسن حاجه، فممكن يحصل لها التواء تحت رجليك وتسبب لك المشكله دي، فانت لازم تاخد بالك من الحاجات دي. طيب لو طنشت بقى وما عالجتش واتخبطت وكبرت دماغي، لو ما عالجتش الموضوع وكبرت دماغك منه وسبته كده لنفسه، هيبدا يحصل لك مشاكل كتير، منها الام مزمنه في الكاحل، فانت على المدى البعيد طول عمرك هيبقى عندك مشكله فيه. انا بقالي سنين بحس ان رجلي بتخني وعندي مشكله فيه. بالاضافه عدم استقرار او انستابيليتي في الكاحل نفسه، فلما بتيجي تقف فتره طويله بتيجي تمشي رجليك بتخونك. زائد واهم نقطه، خشونه في الكاحل او خشونه مبكره، اللي هو عباره عن طريق انه بيكون فيه الم، فهي تبعيه للالتواء المزمن اللي ممكن يحصل لي في الكاحل. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. ما تنساش تتابعنا على الانستجرام تويتر فيسبوك، هحاول ارد عليك في اسرع وقت باذن الله. كان معاك دكتور احمد الشامي وبس كده، سلام عليكم. نهاية بأكد للمرة الأولى والثانية والثالثة، ودايما هقعد أكد النقطة دي، احنا هنا دورنا مش بنعالج، احنا دورنا هنا مش بنقول لك العلاج السحري لكذا، لا، أنا بقول لك التمارين اللي أنت تقدر تعملها في البيت، بقول لك المشاكل اللي تقدر تشوفها وتظبط أكلك من خلالها، مش بعالجك. ما تستخدمش الفيديو كعلاج، أنت بتستخدم الفيديو كنصايح تقدر تتعامل بيها. فمثلا أنت بتروح لدكتور الأول لازم تظبط سكرك، عندك زيادة في الوزن لازم تظبط وزنك، عندك الضغط عالي لازم تظبط الضغط، فأنت بتظبط كل النقط دي، بالإضافة التمارين دي هتساعدك في الموضوع، بالاضافه للنصائح اللي انا بقولها لك هنا هتفيدك، فانت ما تشخصش نفسك من هنا وتعيش وتعالج نفسك في النقطه دي. الفكره انا بقول لك نصايح وبس، انت طبقها هتفرق معاك، ولكنها ليست العلاج الفعلي لو الموضوع كبير.